شوفي لساتك فايقه، لك سليتيني عافيتي، كل ما بقفل تقولي نبيل شوفي. غير نومتك، عم تشخر كثير، بدي اعرف ركز. لك الله مشان شو الدراسة؟ انت مو بصمتي للمنهاج بصم؟ بصمته صحيح، بس ما بيصير شيء اذا راجعته. طيب صفري لي ببطل بشخر، ماشي؟ ماشي. ريبان، ريبان، إيه قوم بقى. قديش الساعة هلا؟ صارت 4:30، قوم حاجتك نوم. لك بيع السندويش الساعة 6، ليش عم تفيقيني هلا؟ ليش حضرتك ما عندك واجبات غير بيع السندويش؟ كل شغلة لازم اقول لك عليها أنا. لا مو ضروري تقلي عليها، وكمان مو ضروري تزوريني، أنا كل مرة بجي بدي أقول لك، بس بلاقيك يعني مو متحمسة للموضوع. قول يا ولد لا تغصبها غصب. لك شو غصب ما غصب؟ شغلتك هي ولا مو شغلتك؟ شغلتي، بس ما بدك تكوني موافقة. مو كل مرة بدك موافقة خصوصي، هي انت شغلة لازم تعرفها لحالك. أنا بعرفها، بس كمان أنت في شغلات مطلوبة منك لازم تساويها. لك أنا المطلوب مني عم أعمله من امبارح الظهر، نقعت لك الحمص يا حبيبي، كمان بدك يعني اطحنهم واقليهم وافتح الدكان واغلق الدكان وبيع سندويش. هلا كل هالحكي كان مشان الحمص؟ ليش في شغلة تانية فيقك مشانها بعد نص الليل؟ طبعا في، لك أنا رجال أنا، لك أنا وقت كانت توز الناموسة من قدام ابني بعز نومي، كنت اسحب ال seven توك تبعي، يعني الموس الكباس، اقدحها، جيبها نصين، لك أنا تبع الهتي برتي، فهمتي ولا لا؟ مو على دوري الهتي برتي، على دوري بتضل الناموسة تزن زن بإذنك شهر، مالك حيلة تقلك ش. صباح الخير. صباح النور ماما. جيت فيقك مثل ما وصيتيني. يسلموا ايديكي. لك في حدا صافف تراكتور تحت شباككم؟ لا لا، هذا نبيل. ليش ما بيطفي الموتير شيتو قبل ما ينام؟ لا. طلقيه. ييه ماما، إذا كل وحدة بدها تطلق جوزها لأنه عم يشخر بنصير بلد الأرامل نحن. لك ما عندك روح النكتة، عم بمزح معك. جيبي لي.